السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. معكم ابراهيم مرة جديد من قناة MC البو. هلا اللي راح يصير انه راح احط الموتور عند الشركة واعطيهم الموتور ووصي على دولاب براني، كفر الوراني، وبكون يومين ثلاثة وبيجي بيركبوا لي اياه وبيغيروا له زيت، وراح نغير كمان زيت الفرام ان شاء الله. وقريبا راح ابيع الموتور هاد وراح اجيب ان شاء الله واحد ثاني، بس بعد فترة راح اشتغله طبعا. توعدت مع صاحبي فهد، قلت له روح على المكان الفلاني على الشركة اللي كوازاكي اللي عم حكيت عنها، كان بالرجعة ياخذني انه راح ارجع بدون سيارة، ان شاء الله يكون موصل هو. طبعا انا طلعت بعده متأخر بشوي، هو كان طريق من بيته للشركة 50 دقيقة، وانا من بيتي للشركة 54 دقيقة، بس فرق كيلومترات كانوا مو اكثر. انا اشتقت لكم كلكم كلكم، وبعتذر على التقصير، بس ان شاء الله هلا راح بلش صيف اعتبارا من الشهر الجاي او اللي بعده، راح يدفى الجو شوي وراح تصير طلعتي اكثر على الموتور. اذا بدي اجيب شو بتنصحوني اجيب؟ جيب ال BMW ال RR 1000 ولا اجيب الدوكاتي ال V 4؟ اللي بيعرفه اكتبوا لي بالتعليقات شو بتنصحوني اجيب، اي احلى اي افضل. طبعا انا لا عداء الكوازاكي عندي، بالنسبة لإلي لا عداء الكوازاكي، بس يعني لربما الواحد يغير شوي. طبعا هون كل شركات السيارات عندنا، هون BMW وهون الاودي كمان، وعندنا فرع مرسيدس لورا شوي. تقريبا المنطقة الكوبينيك اللي بيعرفها اسمها الكوبينيك، بعد الكوبينيك شوي لتحت عند اكنا. طبعا انا جاي من الفيتنا ومن فوق نازل على الاكنا، طبعا على طريق بطريق المدينة فتت، لانه بصراحة برد كثير على الطريق السريع، وانا اخترت طريق المدينة، ومنه بكون شفت شوي عالم. الي نهار كامل بالبيت امبارح ما طلعت ابدا. 6 دقايق قدامنا 3 كيلومتر، ان شاء الله تتيسر معنا ونلاقي الدولاب عندهم. تقريبا وصلنا، هاي على قدام على اليمين هاي هي الشركة، وهذا فهد هون. مثل وعدتكم المرة الماضية، رح صور لكم فيديو عن أسعار الموتورات بشكل عام. هي أنا بشركة كوازاكي مثل ما انتم شايفين، وعطيت موتوري هيو برا، رح أغير له التوف والدواليب والغمازات والأشياء التانية اللي لازم تتغير. طبعا الزيت أنا مغيره مثل ما حكيت لكم المرة الماضية. عنا هذا النينجا ال1000 SX اسمه، تقريبا سعره تقريبا 16 15 16 17 هيك شي. عنا هذا كمان الفيرسي 650، شايفينه؟ طبعا حقه كمان نحكي بالعشرة تقريبا. عنا الموتورات الثانية مثل هداك الفيرسي 650 تيرور اسمه، تقريبا حقه بال11 كمان، 11000. عنا هذا الموتور شو بيشبه النحلة من قدام، شايفينه؟ تقريبا حقه كمان، تقريبا حقه كمان بال10 11 جديد. هاي موتورات كوازاكي. طبعا الموتور اللي اخذ بالي اللي هو اللي خاطف مخي اللي هو هذا ال X10، هذا موتور بجنن. شوف الغمازات اللي فيه بريمبو، شايفينها؟ طبعا هاي هيدروجين يلي بيعرفها، تمام. شوف من ورا كيف الأصفف تبعه بصراحة مو عاجبني، مو وضع، مو زيادة. شايفين كيف؟ طبعا أسعار الموتورات هون يعني فيك تحكي بال10 15 وفوق. عندنا هذا كلاسيك، تمام، حقه كمان بال11 12. عندنا هذا كمان اسمه نينجا 1000 SX، حقه بنفس هذاك اول واحد فرجيتكم اياه. ال Z 650 Sport هذا بجنن الموتور، Z 650 بجنن. وعندنا هذا اخوه الاكبر Z 900، كمان موتور فخم. شايفين كيف التصميم تبعه جاي، البواري، الشاسيه مثل ما بنحكي. شفتوا كيف؟ طبعا كلهم فيهم quick shifter مثل ما حكيت لكم، شي بياخذ لا. طبعا هون عندنا سوزوكي، هذا موتور جبار. طبعا حقه الموتور تقريبا ب20,000 يورو، نحن عم نحكي باليورو. فهمتوا كيف؟ عندنا هذا الموتور بصراحة سوزوكي كمان، هون سوزوكي مع ال GTX، بتعرفوا كمان حقه 13,000 تقريبا. عندنا هذا اخوه اللي اكبر منه اللي اسمه GSX S 1000 GT، تمام، حقه تمام تقريبا 16,000. GSX S 1000 GT M2 هذا الاسود حقه كمان تقريبا بال15,000. هذا موتور جبار، سوزوكي GSX S 950، موتور بجنن. شايفين كيف ما بعرف اذا ملاحظين عليها مثل جاي matte او تصميم بجنن. طبعا الموتورات الثانية كلها نفس الشيء، ما في كتير موتورات. اسعار الموتورات هون ما رخيصة ابدا يعني. خلصنا تقريبا اسعار الموتورات. بدي اشتري هون Handschuhe كمان، شوف ال Handschuhe بدلات هون في شي ب100، ب200، 300، 50، ب100، وفي شورتات كمان. طبعا هذا مو شورت، ما ضحك عليكم، هذا بقى شو اسمه بسطاوينو، تمام. وهي الاسعار. طبعا الموتور رح يخلص بعد 10 ايام تقريبا، بدقوا لي الاسبوع الجاي ان شاء الله، و كمان بيجي باخذ الموتور. طبعا هون قسم سوزوكي وقسم كوازاكي بالطرف الثاني، تمام. رح طفي الكاميرا واشتري كف فرجيكم اياه بس اطلع. انا اشتريت ال Handschuhe اللي هو الكف، ال Rechnung تبعه يعني الفاتورة. وضع الموتور نشوفه بعد 10 ايام ان شاء الله قريبا. افتح لكم ال Rechnung، ثواني افتح لكم ال Handschuhe. وبيفاجئني. شو رايك فيه فهد؟ وطي وطي. شو رايكم؟ شو رايكم فيه؟ شوف الكف الثاني صغير على ايدك. ايه ليش ايدك اصغر؟ لا قد ايدك. فرجيني شوف شلون طالع منظره سكسي. ها فرجيني اعمل هيك. شو هدول؟ بتعرف شو هدول؟ تبع الموبايل. الموبايل. وحش وحش. يلا الف مبروك لإلي. الف مبروك. طبعا تغيير الدولابين، تغيير الدولابين و تبع ال frame، زيت الفرام وهيك، تقريبا طلع حقهم كلهم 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 بال500 وشوي يورو. تمام. والكف اللي اشتريته هاي حقه 79 و94. على مهلك مشان الله شو ماخر. خلصنا هيك، بكون خلصنا نهارنا اليوم وخلصنا اول فيديو رجعت صورتكم اياه بالسنة هاي. ان شاء الله يكون عجبكم. اسعار الموتورات طبعا هو ما سمح لي صور بالضبط اسعار الموتورات لانه غالية اسعار الموتورات، عفوا ما سمح لي صور اسعار الموتورات لانه الموتورات بسبب في شيء اسمه ال Datenschutz عندنا بالمانيا، لهالسبب ما خلاني احكي لكم السعر تماما، تقريبا بس فيني احكي لكم السعر. الحمد لله انه سمح لي اصلا صور مو اكثر، عرفتوا كيف؟ وان شاء الله بشوفكم بالفيديو الثاني. السلام عليكم اخواني، كان معكم ابراهيم من قناة MC البو، اراكم لاحقا. بالنهاية.